السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هاد ليكزامان في عند موديول ريجيونال ديال الماناجمنت دو لا فورس دو فونت بالنسبه للاني 2019 2020. غنشوفوا لا بارتي براتيك. دونك بزاف منكم اللي عندهم مشاكل في هاد لا بارتي براتيك. دونك قال لك vous devez étudier la performance de vos commerciaux en matière de rentabilité. Son salaire fixe mensuel est de 2500 dirhams sur 13 mois. Une partie variable correspond 500 pour هنا ردوا البال. هاد لي دوني هادو ردوا معاهم البال. هنا قال لك سالير فيكس منسويل 2500 درهم ل 13 شهر، وقال لك هنا واحد لا بارتي فاريابل. يعني هنا بغى يعني لك الفاريابل يعني لا كوميسيون هي 5% من شيفر دافير رياليزي. لو شيفر دافير رياليزي كنردوا البال بزاف مع هاد القضيه هادي. قال لك ولكن هنا هاد شيفر دافير رياليزي انويلمون et une prime semestrielle يعني chaque 6 mois. يعني هنا كنردوا البال هاد semestriel شحال من 6 mois عندنا في العام جوج sur un objectif de 4000 dirhams si le chiffre d'affaires dépasse 300000 درهم ياك اولا 6000 درهم الى فتنا لو شيفر دافير ديال 800000 درهم. قال لك لي شارج باترونال ريبريزونط 50% دو سالير انويل يعني من السالير انويل ديالنا. يعني خصنا نحسبوا هاد الشيء باش نلقاو السالير انويل. il effectuait 30000 km par an. وقال لك عندنا واحد لاندومينيتي ديال 3 دراهم فاصله 50. ما عرفتش كيبان لكم هنا مزيان الكيلومتر. وقال لك les indemnités de repas et de nuitée sont les suivants: 150 dirhams pour le midi et 500 dirhams pour le repas du soir et la nuit à l'hôtel. donc هنا 150 درهم ديال لو ميدي و 500 درهم بالنسبه لو repas ديال لو سوار وعاد باش كيباتوا في لوطيل. قال لك لو كوميرسيال travaille 200 jours par an كيخدم 200 يوم في العام. وقال لك الغوبا ديالو بري سيستيماتيكمون au restaurant et pas 150 nuits en hôtel. يعني هنا قالوا لنا كيخدم 200 يوم في الشهر، وقالوا لنا كيدوز واحد 150 ليله في لوطيل. il réalise en moyenne 7 visites par jour de travail. يعني هنا قال لك كيدير لينا 7 ديال لي فيزيت في النهار وعدو واحد وهنا فيكساو لنا واحد الشيفر دافير انويل ديال 760000 درهم. calculer le montant du salaire annuel, le montant annuel des charges patronales, le montant annuel des frais de repas et d'hôtel, le montant annuel des indemnités kilométriques, le montant total des charges à l'année, le montant total des visites effectuées à l'année. باش غنلقاو لو كو دون فيزيت وردوا البال بزاف مع هاد لي نوت اللي كيعطيونا لي بروف، حيت ماشي غير كيجيو يعطيونا لي نوت، خاص لا ريبونس تكون عندها واحد لا فالور واحد يعني نعرف كيفاش نعطي لا ريبونس ديالي باش نقدر ناخذ النقطه ديالي كامله. Alors d'abord نشوفوا هاد لا كيسيون 4. قال لك لو مونطون انويل ديال لي زاندومينيتي كيلومتري كيفاش غنديروا ليها. فوالا لا كوريكسيون 30000 ضربناها في 3.5 عطاتنا 105000 درهم. منين جاتنا؟ ديجا هما في ليكزارسيس قالوا لينا باللي il effectuait 30000 km par an indemnité 3,50 dirham le kilomètre. يعني قالوا لينا الكيلومتر واحد 3.50 وحنا ديجا عندنا 30000 كيلومتر par an. donc 30000 نضربوها في 3.50 باش يعطينا لو مونطون توتال انويل ديال هاد لي زاندومينيتي. داكور فوالا. دابا غنشوفوا لا كيسيون 5. قالوا لينا لو مونطون توتال دي شارج اناني. يعني هاد لي شارج كاملين غنجمعوا ليهم توتال. يعني غناخذوا اش غناخذوا سالير انويل اللي كنا خرجنا لا كيسيون الاولى، غنزيدوا عليها هاد المونطون انويل ديال لي شارج باترونال. لا كيسيون 3 لا كيسيون 4 غنجمعوا لو توتال غادي يعطينا لو مونطون توتال ديال لي شارج اناني. داكور. دابا غادي ندوزو لو نومبر توتال دي فيزيت افيكتوي اناني. كيفاش غادي نديروا ليها؟ هادي لا كيسيون 6. دونك فوالا لا كوريكسيون شدينا 200 ضربناها في 7. منين جبنا هاد 200 اللي ضربناها في 7؟ انا نشوفوا لا كيسيون الاولى لو مونطون دو سالير انويل كيفاش غادي نديرو نحسبوه. اول حاجه كنبداو بها هي السالير فيكس 2500 حيت هنا قالوا لنا السالير فيكس منسويل شتوها هي 2500 فوا 13. كوميسيون قالوا لينا فاريابل 5% من شيفر دافير وديجا شيفر دافير قلنا 160000 درهم. دونك فوالا لا كوميسيون ديالنا احنا حسبناها 760000 درهم فوا 5% تعطينا 38000. والبريم ديجا قالوا لينا سيمستريال شتو قالوا لنا البريم سيمستريال عندنا
شاك 6 موا يعني غنضربوها فوا جوج، 4000 فوا جوج، ونجمعو لو طوطال باش يعطينا لو سالير انويل. شتو عاد يمكن لينا نحطو لا ريبونس الاولى. دونك باش نحسبو السالير انويل خصنا نكونو حسبنا الفيكس الكوميسيون عاد باش البريم. دابا غنشوفو لا كيسيون الثانيه لو مونطون انويل ديال لي شارج باترونال. كناخدو هاد لو سالير انويل، هاد لا كيسيون الثانيه فوالا، كناخدو هاد لو سالير انويل اللي خرجناه ديجا هو 78500، كنضربوها في 50% اللي قالوا لينا على لي شارج، حيت قالوا لنا من السالير انويل بغاوه. دابا غندوزو لا كيسيون 3. قالك لو مونطون انويل دي فري دو روبا اي دوتيل. هاد لا كيسيون هادي 3 لو مونطون انويل دي فري اي دو روبا اي دوتيل. دونك اول حاجه هاد الفري دو روبا دو سوار اي دوتيل غادي نديرو هاد 150 غنضربوها في 500 غتعطينا 75000 درهم بالنسبه لقالك بور لو ميدي، وهاد 500 درهم بالنسبه للغوبا ديال لو سوار وعاد باش غينعسو في الليل في لوطيل لا نوي دوتيل. وهنا الفري دو روبا ميدي 200 فوا 150 صافي. غادي نجمعو الطوطال ديالهم. داكوغ هكا كنحسبوا لا كيسيون 3. دابا غنشوفوا لا كيسيون 4. دونك جبناها من هنا. لو كوميرسيال قالك ترافاي 200 جور بار ان، وديجا قالوا لنا il réalise au moyenne 7 visites par jour travail، يعني كل نهار كيدير لنا 7 ديال لي فيزيت. باش نقدروا نلقاو لو نومبر توتال ديال لي فيزيت افيكتوي في لاني كامله خاصنا نديرو 200 جور بار ان فوا 7 فيزيت بار جور. فوالا غتعطينا هي 1400 visites par an. دابا غنكالكوليو لا كيسيون 7 لو كو دون فيزيت. لو كو دون فيزيت اصلا فورمول ديالها ديجا هي لو كو توتال على لو نومبر د فيزيت، وهاد لو كو توتال مني غنجيبوه فوالا ديجا كنا حسبنا. فوالا كنا حسبنا لو مونطو توتال دي شارج الاني، يعني لو كو توتال اولا لي شارج اللي كيتقاموا علينا في العام كامل بالنسبه لهاد الكوميرسيو هي هادي كانت خرجت لينا 327750 درهم. دونك هاد 327750 درهم غنقسموها على لو نومبر دو فيزيت. فوالا خرج لنا 1400 غتعطينا لو كو دون فيزيت هي 234.11 درهم. دونك فوالا هادي هي لا كوريكسيون ديال هاد ليكزامان هذا. دونك راه ما صعيبش بزاف، راه ساهل. راه المهم بالنسبه لهاد لا بارتي تيوريك الا بغيتو نديرها لكم خليوها ليا في كومونتير، نبقى نخدم لكم حتى لي بارتي تيوريك. انا كنخدم بارتي براتيك حيت لا بلوبار دو فور عنده مشاكل في هاد القضيه ديال لا بارتي براتيك. دونك كنتمنى لكم التوفيق، وإلا كان اي تساؤل عندكم خليوه ليا في كومونتير راه غادي نجاوبكم. الى اللقاء.